Hello my dear students and welcome to my video. النهاردة هنتكلم عن الأسئلة بتاعة الوزارة بتاعة الاسبوع السابع. هنحل مع بعض الكلاس ورك شيت والهوم ورك شيت والويكلي تيست. هنبدأ أول حاجة بالكلاس ورك شيت بتاع week number 7. عندي أول سؤال بيقول لي complete the following statements. Fireflies communicate with each other through A. الفايرفلايز كانت بتطلع ايه من جسمها عشان communicate with each other؟ قلنا ان هما كانوا بيطلعوا light. دي كانت وسيلة التواصل ما بينهم وما بين بعض. Number 2, fireflies are found on A trees in Thailand. كنا دايما بنلاقي الفايرفلايز على انهي نوع من انواع الشجر؟ كان نوع من انواع الشجر اسمه المانجروف trees. طيب number 3 بيقول light is produced as a result of A occurs inside the body of the fireflies. كان ايه اللي بيحصل جوه جسم الفايرفلاي هو اللي بيخليها تقدر تطلع ضوء او light من جسمها؟ chemical reactions. برافو عليكم. Number 4 بيقول fireflies use the sense of A to communicate. احنا عارفين ان الفايرفلايز بتطلع light to communicate من جسمها، لكن هي علشان تشوف اللايت ده ما بينها وما بين الفاير فلايز التانيين بتستخدم انهي سنس؟ هو بيسألني عن السنس، الحاسة بتاعتها اللي بتستخدمها عشان تقدر تشوف الضوء بتاع الاذر فاير فلايز اللي حواليها. يبقى هي طبعا بتستخدم السنس of sight. Number 5 بيقول لي raising the thumb up is a type of ايه؟ لما برفع صباعي لفوق معناها okay او good، ده بيبقى معناه ايه؟ هل ده بيبقى نوع من أنواع التواصل ما بيننا وما بين بعض؟ أيوة، بيبقى دي طريقة بنعرف نتواصل بيها مع بعضينا، وبتتسمى كود. يعتبر ده كود بنقدر نفهم بيه بعض أو إحنا عايزين نقول إيه لبعض. نمبر السؤال اللي بعديه بيقول لي choose the correct answer from the brackets. أول واحدة بيقول لي man uses the sense of A to communicate. بيستخدم أنهي حاسة من حواسه علشان يتواصل مع الناس اللي حواليه؟ هل بيستخدم السنس of sight ولا السنس of hearing ولا the sense of sight and hearing؟ احنا عشان نتواصل مع بعض بنتكلم مع بعض، صح ولا لا؟ طيب علشان نتكلم مع بعض ونسمع بعض اكيد بنستخدم our sense of hearing، صح ولا لا؟ تمام. طيب هل بنستخدم السنس اوف سايت برضه to communicate with each other عشان نتواصل مع بعض؟ ايوه، لان احنا من الحاجات او من الطرق اللي بنعرف نتواصل بيها مع بعض هي السيلفون اللي هو مثلا الموبايل. عشان نبعت لبعض رسائل على الموبايل لازم ان احنا بنستخدم our sense of sight، صح ولا لا؟ تمام. يبقى احنا عشان نتواصل مع بعض احنا كهيومن بنستخدم الاتنين the sense of sight and the sense of hearing. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي your eyes use مسافة to collect information. عينينا our eyes هل هي بتستخدم اللايت ولا الساوند ولا الساوند and light to collect information؟ أكيد our eyes بتحتاج light، ملهاش علاقة بالساوند to collect information. Number 3 بيقول لي travelers المسافرين use it to attract the attention of helicopter pilots to rescue them. المسافرين مثلا اللي بيسافروا مثلا او بيعملوا رحلات على رجليهم بيستخدموا ايه علشان يجذبوا الانتباه بتاعة الطيارين اللي بيبقوا طايرين بالهليكوبترز علشان ينقذوهم لو هم في مشكلة او محتاجين حد ينقذهم او مساعدة من الطيارين بتوع الهليكوبترز بحيث ان هم ينزلوا لهم ومثلا ياخدوهم من المكان اللي هم فيه. عشان يجذبوا انتباههم احنا قلنا ان هم بياخدوا معاهم mirrors مرايات علشان تعكس الإضاءة بتاعة السانلايت، فبالتالي الهليكوبتر بايلوتس يشوفوا الضوء اللي معكوس من الميرور فياخدوا بالهم ان في حد موجود تحت needs help. لكن طبعا الساوند ملهاش علاقة خالص بالقصة دي، او ان هم الهليكوبترز يقدروا ياخدوا بالهم عن طريق الساوند لان الصوت هيبقى بعيد جدا جدا عشان يقدروا يسمعوهم. كمان الوود ده يعتبر object برضو ما يقدروش يستخدموه علشان يلفتوا انتباه الهليكوبتر بايلوتس لانه ما بيعكسش اضاءة السانلايت فيقدروا يستفادوا بيه.
Number 4, writing and reading is one of the ways to communicate with. الwriting والreading، هل البلانتس بيقدروا يعملوا writing وreading؟ أكيد لأ. الانيمالز بيقدروا يكتبوا ويقروا؟ برضو لأ. يبقى مين الوحيد اللي بيقدروا يعملوا communication with each other عن طريق الwriting والreading؟ هما الهيومنز. Number 5 بيقول لي each of the following examples of codes except، كل دول أمثلة للكودز ما عدا traffic lights the code طبعا، والfacial expressions اللي هي التعابير بتاعت وشي، سواء أنا مكشر I'm sad أو أنا بسمايل ببتسم يعني أنا مبسوط، كل دي codes. sleep الوحيد هو اللي ما يعتبرش نوع من أنواع الكودز. اوكي طيب هنا بيقول لي what is meant by code. يعني ايه code؟ هو عايزني اكتب ال definition بتاع الكود. تمام، قلنا ان هو عبارة عن a pattern that has a meaning، يعني هو نمط او حاجة احنا بنعملها بيكون ليها معنى، وبنقدر ان احنا ما بيننا وما بين بعض كهيومن نفهم ايه هو المعنى ده او ايه المقصود بالكود اللي احنا بنستخدمه في التواصل ما بيننا وما بين بعض. طيب يلا بينا ندخل على ال homework sheet ونشوف الأسئلة اللي مكتوبة فيه. بيقول لي هنا في السؤال الأولاني choose the correct answer between the brackets. Fireflies can communicate with each other through، يتواصلوا مع بعض عن طريق الإيه؟ لسه قايلينها في ال class worksheet إن هما بيستخدموا light to communicate with each other. Number 2 بيقول لي fireflies are found on أنهي نوع من أنواع trees؟ برضه لسه قايلينها في الكلاس worksheet، هو المانجروف tree. Number 3 بيقول لي fireflies are use مسافة to release flashes. كانت بتستعين بإيه علشان تطلع الفلاشز بتاعتها وتغير الباترن بتاعت الفلاشز؟ هل her eyes؟ لا، her eyes ملهاش علاقة بالموضوع، هي بتستخدم her wings علشان to release الفلاشز وتغير الباترن كمان بتاع الفلاشز دي. Number 4 بيقول لي raising the thumb up or down، عشان أعمل الثumb بتاعي up كده يعني أوكي، أو أعمله لتحت يعني not okay is a type of إيه؟ ده يعتبر نوع من أنواع الكودز طبعا. طيب number 5 بيقول لي A is considered a pattern that have a meaning. مين اللي احنا لسه قايلين عليه ان هو عبارة عن pattern that has a meaning؟ هو الكود، برافو عليك. طيب complete بيقولي in order to translate the code، علشان اقدر افهم معنى الكود. مسافة must distinguish it، يعني مين اللي يقدر يميز لي الكود ده معناه ايه؟ مين اللي بيقدر يفهم معنى الكود او بيقدر يعمل له decoding، يفك شفرة الكود ده؟ هو البرين طبعا. Number 2 بيقول لي man uses codes to transfer a، كانت أصلا المهمة الأساسية بتاعت الكود إن هو بيخلينا نترانسفير information. طيب number 3 to communicate by sight، عشان نتواصل مع بعض عن طريق sense of sight. We need a، لازم إن احنا بنحتاج light إضاءة عشان نقدر نشوف. Number 4 بيقول لي fireflies use the sense of A to communicate with each other. Fireflies لسه قايلين إن هما بيحتاجوا sense of، بيستخدموا sense of sight عشان يقدروا يتواصلوا مع بعض، لأن هما بيفرزوا نور من جسمه. طيب number 5 one of the ways of communication in the human. الهيومن إزاي بيتواصل مع بعض؟ إزاي إحنا كلنا بنقدر نتواصل مع بعض كهيومنز؟ هو عايز one of the ways، يعني احنا من ضمن الحاجات اللي بنقدر نعمل بيها communication مع بعض هي writing، نكتب لبعض. تمام، فبنعرف احنا عايزين نقول لبعض ايه. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي mention 2 examples of codes used by humans in their daily life. هو عايز 2 من الأمثلة بتاعة الكودز اللي احنا بنتواصل بيها كهيومنز مع بعض in our daily life. اللانجوج طبعا اللغة اللي احنا بنتكلم بيها دي نوع من انواع الكودز اللي ايه نستخدمها للتواصل. كمان الرايتنج، كمان ممكن نقول thumbs up and down، صح. كمان الفيشل expressions اللي هي تعبير الوش. تمام، هو عايز 2 بس، اوكي احنا ممكن نكتب له 2 بس مش كل ده، بس انا ايه
كتبت اكتر من اتنين علشان نفتكر مع بعض ايه هي الكودز اللي احنا بنستخدمها في حياتنا اليومية عشان نتواصل مع بعض. اوكي، طيب يلا بينا ندخل بقى على ال weekly tests. هنا test number 1 بيبدأ ب complete the following sentences. بيقول لي the fireflies use مسافة to release flashes of light. الفايرفلايز بيستخدموا ايه علشان يطلعوا الفلاشز دي بتاعة النور؟ قلنا ان هما بيستخدموا الوينجز بتاعتهم، صح؟ use wings to release flashes of the light. Number 2 بيقول write what the following sentences refer to. يعني الجملة التالية بترمز إلى إيه؟ A pattern that has a meaning. مين ال pattern اللي has a meaning؟ دي اللي هي الكود. برافو عليك. طيب give reason. ليه fireflies emit luminous flash؟ ليه ال fireflies emit luminous flash؟ هنقوم قايلين إن عندي ال fireflies بتريليز fire. هنقول إن ال fireflies produce chemical reactions. بتعمل chemical reactions inside their bodies that allow them to light up. بيعملوا lighting up، و lighting up ده بيخليهم إيه؟ to communicate with each other. طب وبعد ما بي communicate with each other إزاي؟ خلاص هنقوم قايلين إن هما برضو الفلاشز دي بتخليهم يتواصلوا مع بعض أو communicate with each other. كمان إن هما they warn other fireflies from predators. ياخدوا بالهم لو في predators and to attract a mate to reproduce. كل دي حاجات هو بيستخدمها الفايرفلاي عن طريق الضوء أو اللايت اللي هو بيطلعه من جسمه. طيب number 4 بيقول لي what happens if هيحصل ايه لو the backcountry hikers do not have mirrors. الهايكرز اللي هم المتجولين، يعني ناس نزلت مثلا راحت مكان حاولت تستكشفه وتتجول فيه، وبعد كده ممكن يكون حصل معاهم مشكلة ما وحبوا ان هم يرجعوا للمكان اللي كانوا فيه، فمحتاجين help او حد يساعدهم ياخدهم من مكانهم ويرجعهم تاني. فكانوا بيستخدموا الميرورز علشان يلفتوا بيها الانتباه بتاع الهليكوبتر بايلوتس، فاكرين؟ عشان بيعملوا بالميرور دي ريفليكشن للسانلايت، فكانت تطلع ضوء وياخدوا بالهم ان في ناس محتاجة مساعدة. طب لو مش معاهم الميرور ساعتها they won't be able to attract the attention، ان هما يلفتوا انتباه to attract the attention of the helicopter pilots to rescue them. طيب number 5 بيقول لي explain how bats communicate with each other. ازاي الباتس بيتواصلوا مع بعض؟ قلنا ان bats use echolocation، طبعا property عشان يتواصلوا مع بعض، property to communicate where they produce high-pitched sounds. ونقول ان these sound waves travel in air till it hits an object and bounce back in the form of echo. صح؟ هي دي echolocation property. طيب هنيجي بقى للتست number 2 بيقولي complete the following sentences. One example of codes is، عايز مثال من أمثلة الcodes language. Number 2 بيقولي write what the following sentences refer to. يعني الجملة دي بترمز إلى إيه؟ Animals communicate with each other by flashing أو lighting. مين هم الانيمالز اللي بيستخدموا lighting to communicate؟ هم الفايرفلاي beetles
طيب هنا number 3 بيقول لي give reason، يعني ليه humans sometimes use codes. احنا قلنا ان احنا بنستخدم الكودز، مهمتها الأساسية ان هي بتساعدنا to transfer information، ان احنا ننقل لبعض معلومات عايزين نوصلها لبعض، صح ولا لا؟ وكمان ان احنا بنtransfer informations to communicate with each other. دي طريقة بنقدر نتواصل بيها مع بعض. Number 4 بيقول لي what happens if، هيحصل ايه لو the codes have no meaning، لو الكودز اللي احنا استخدمناها دي ملهاش معنى. تمام، هل هنقدر نفهم بعض عن طريق الكودز؟ هل هنقدر نترانسفير information؟ لا، هنبقى قايلين we will not be able to transfer information، مش هنقدر ان احنا نوصل معلومات لبعض. ليه؟ because our brain will not be able to decode them. تمام. تمام. طيب number 5 بيقول لي mention an example of behavioral adaptation في ال fireflies. ايه ال behavioral adaptation بتاع ال fireflies؟ كانوا قايلين ان هما they use their wings to change flash patterns، بيغيروا ال flash patterns بتاعتهم to warn off other fireflies from predators. وكمان بيغيروا flash patterns بتاعتهم ليه؟ to attract a mate to reproduce. تمام، هنيجي بقى لتست number 3. بيقول لي complete the following sentences. Fireflies are found on مسافة trees، حفظناها خلاص، هي mangrove trees. Write the following sentences refer to A. Raising your thumb up or down، قلنا ان ده يعتبر نوع من انواع الكود. Number 3 بيقول لي give reason، يعني ليه codes are very important in human life، لسه قايلينها because codes help us to transfer information and communicate with each other. What happens if، هيحصل ايه لو fireflies did not emit flashes، لو هما ما بيطلعوش flashes هنقوم قايلين ان هما they will not be able to communicate، مش هيقدروا ان هما يتواصلوا مع بعض. They will not be able to communicate with each other through light، مش هيقدروا يتواصلوا مع بعض عن طريق الضوء. Number 5 بيقول لي mention one benefit of flashes emitted by fireflies. هو عايز benefit واحدة، يعني فايدة واحدة من الفلاشز اللي الفايرفلايز دي بتستخدمها. هنقوم قايلين fireflies emit flashes ليه to communicate with each other، بيتواصلوا مع بعض ازاي؟ they communicate to communicate with each other uh, to warn off other fireflies from predators، حذرها من ال predators. وكمان لو عايزين نزود واحدة كمان هنقوم قايلين to attract a mate to reproduce. وبكده نكون خلصنا الأسئلة بتاعة الوزارة بتاعة الأسبوع السابع. يا رب تكونوا استفدتوا منها، ولو استفدتوا منها ما تنسوش تعملوا شير مع أصحابكم، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو اللي جاي. باي باي.